عبد الله اخويا انت قدامي وانا قدامك، عمري وفكرت ان الموت هيعدي عليك قبل ما يعدي عليا، عشان كده ما كنتش شايله هم، عمري ما فكرت ان انت هتفارقني. أنا كنت عارفة وحاسة إن أنا اللي هفرقك الأول، وإنت السند، وإنت الظهر، ظهر الكسر. خلاص خلاص يا أبو زينب، خلاص يا ابو جهد، خلاص يا ابو ريتال، خلاص كرهت الدنيا، حبيت وحبيت الموت. الله يرحمك، الله يرحمك، الله يرحمك.
عارف يا عبد الله، عمري ما قلت لك انا بحبك، عشان في البلد عندنا بيقولوا عيب، عيب الست تقول لجوزها انا بحبك. المهم تعمل كل حاجة تريحه وترضيه وترضيه، وأنا كان عندي استعداد أعمل قد اللي عملته معاك مليون مرة عشان أنت تستاهل، بس دلوقتي أنا بقول لك أنا بحبك، بحبك أكتر من كريمة كمان، أكتر من نفسي. وحياة نومتك دي ورقدتك دي يا عبد الله ما هسيب حقك ولا هسيب دورك، عشان أنا بحبك. سامحني يا عبد الله، أنا بحبك، أنا بحبك، أنا بحبك، أنا بحبك، أنا بحبك، أنا بحبك يا عبد الله، أنا بحبك، أنا بحبك يا حبيب عمري، يا نور عيني، يا قلبي، يا قلبي. Thank you.